السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا ومرحبا بكم. وفاة شقيق الفنان حاتم العراقي، وإنا لله وإنا إليه راجعون. ضجت مواقع التواصل الاجتماعي منذ قليل بخبر وفاة الفنان حامد العراقي شقيق الفنان حاتم العراقي، وإنا لله وإنا إليه راجعون. ببالغ الحزن والأسى تلقينا خبر وفاة الفنان حامد العراقي شقيق الفنان حاتم العراقي والفنان مالك العراقي وصادق العراقي، وإنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا يرحمه ويغفر له ويصبر أهله، اللهم آمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.